السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة كويزين سامية. انا مع مع التحضيرات تاع رمضان ان شاء الله. اليوم راح نحضر لكم لا تورت تاع السلق. هامليك مقادير معنا كما راكم تشوفوا. نبداو بالعجينه ديالنا. عندنا لا فارين، هذه الفارينه عندنا 3 كيلات. عندي نص كيلو زيت، عندي شويه ملح، شويه فلفل كحل، وعندي لا ليفور، وعندي الماء بيان سور باش نطبوها. نجوزو دوكا لافاس ديالنا. عندي السلق ديالي انا نقليه في المقله مع شويه زيت مع شويه ملح مع شويه فلفل كحل. وعندي دنداشي هدايا نديرلو تانيك شويه بصل نقليه فيه، شويه ملح، شويه فلفل كحل. ودوكا نبداو بسم الله. هاي ديك لابوال ديالنا نحطوها فوق النار، نديرو شويه زيت، نديرو السلق ديالنا. انا كاين السلق اللي درتو انا كملتو، بصح هدايا حبيت نوريكم باش تشوفوا. هاديك هكذا نديرو شويه ملح، ما تكثروش الملح السلق باسكو ديجا السلق هو فيه الملح. مع دوكا نديرو الدنداشي تاني نديرو فيه الملح، لاباط تاني فيها الملح هكذايا، ونخلوه يتخلط خوتي حتى يدبل. كي يدبل نشوفوه. دوكا نروحو لاباط ديالنا. لاباط ديالنا كما قلت 3 كيلات فارينه بيان سور مسيره، هاي مسيره. نتوما واش حبيتو تكيلو كيلو، اذا تكون الله يبارك عائله كبيره ولا تقدروا تكيلو بالبول. هذا دوزيام، نزيدو تخوزيام. الماء تاعنا نورمال، حبيتو ديروه تياد حبيتو ديروه بارد نورمال، باسكو هذه ماشي لا ليفير شيميك، هذه خميره ماشي بولونجي. هذيك نديرو هكذا فتحه، نديرو شويه ملح، نديرو فيها فلفل كحل، نديرو نص كيلو ديال الزيت، دوكا هكذايا نمسوها. ومن طون السلق ديالنا غادي يتقلى في الاول باكي ديالنا تاع لا ليفير. نكملو هكذا نفتحوها بصبعتينا بيان، ما فيها ني بيض ني حليب ني والو، هكذايا لاباط سهله. كي تحب ديرها بالخميره تاع الخبز تاني نورمال. هاو الكاس ديال الماء ما نديروش كامل. اللي عندها مول صغير سيف مول صغير، سورتو لي جون في ديروا حاجه ديروا في مول صغير سيو فيها ما تخسروش. هي نورمالمون ان شاء الله ناجحه، مي نتوما سيو بالعقل. هاي ديك لاباط ديالنا راني طميتها. هذاك الكاس ها اللي تشوفوه ما كملتوش كامل، عينكم ميزانكم هنايا تشوفوا ماشي طريه بزاف باش ما تحصلوش فيها. هذيك نطمها بيان هكذايا، نمسح كاع الجفن ديالي هكذا ما نخلي والو. دوكا نطلعها نغطيها ونخليها تريبوزي شويه.
هاي الكلابات ديالنا نغطيها بطرشونه ونخليها تريح، نعاود نوليو لافرص ديالنا. هاوليك السلق ديالنا بعد ما دبلتوه نفرغوه بجهه ونكملو الدنداشي ديالنا مع البصل، نعاودو نخليهم في نفس المقله، ما نبدلوش المقله كلهم. دوك نفرغو. هاوليك السلق ديالنا فرغتو هنايا، هاني مسحتها بيان. نديرو قطره زيت، نديرو البصل ديالنا، الدرداشي ديالنا، شويه في الكحل والملح، من بعد شويه نديرو انا نديرو الملح ونقلوه حتى يطيب. هاي الكلاطاس تاعنا، هاي اللي نشفت، نديرو لها دوكا شويه ملح. انا ما كنتي توجور نصوصا باينه ناقصه لنا، هذا ما ندير يقولوا لي ناقصه الملح، لي معليش ملحه مسوسه ترقع ماشي كيما ملحه. هكذايا دوكا واش ندير، السلق ديالي نخليه معاها باش يجي بنين. دوكا من جهه واحده ما بيشاميل ما درتش عليهم قبيله، عندي فرماج في مورسو كيما حبيتو، عندي مغرفه فارغه ماشي معمره، عندي مغرفه زبده تانيك ماشي معمره، وعندي الحليب، وعندي شويه في الكحل شويه ملح وجوز الطيب. دوكا نجيبها. هاوليك السلق ديالنا، دوكا نطفي الغاز ونفرغوه. شوفوا المقله ديالي توجور نخدم فيها، نفرغها ندير فيها لا بيشاميل، ما تقعدوا تلبزوا في الماعن ما والو. هايليك حاجه واحده، هايليك نحطها في قلنا. نبدا لا بيشاميل ديالي، هاي لا مارغرين، نديرو مغرفه ندوبوها شويه. هاي دابت، نفرغو الخليط ديالنا، ندير جوز الطيب، ندير شويه في الكحل، شويه ديال الملح، نفرغ الحليب ديالي بشويه، نحركو هاد العقل هكايا، نزيدو الفرماج ديالنا ونحركوه ونشوفو كي يذوب الفرماج، ونشوفو على الحليب، حبيناها جاريه توجور نزيدو الحليب، حبيناها ثقيله نزيدو لها حليب. انا دوكا راني حبيتها نورمال ني ثقيله ني خفيفه. هاو ديك لا بيشاميل ديالنا كيما تشوفوا، دوكا نزيدو لها الحليب شويه ثقيله شويه، ونزيدو نحركوها حتى نخرجو لا بيشاميل كيما حبيناها. هاي ديك لاكريم ديالنا، هاي ردت الغليه هكذا ما تزيدولهاش، هكذا غلات سي بون، طفوا الغاز. هاي اللي شوفوها ماهيش ثقيله ماهيش جافه، دوكا نخلطها مع السلق ديالي. كيما تشوفوا
لي بيض اللي والو ما درت لها والو. هايليك دوكا بعد شويه نديرو لاباط تاعنا ونوريكم كيفاش. هايليك لاباط ديالنا بعد ما ريحت. نعاود ندير الطماط هكذا برك. هايليك نقطعو الكبيره شويه توجور من تحتها. هاكا نحطها في الكوتلي، هادية نديروها من تحتها. هكذا نلموها نحيولها كاع هذاك القطع هذاك. لازم لاباط ديالكم نيس. هاي الطلاطه ديالنا ليس. دوكا نخليهم يريحوا واحد 5 مينيت 10 مينيت باش نقدروا نحلوهم، باسكو لو كان ما تريحش لاباط ديالنا ما نقدروش نفتحوها في المول. خلوها تريح ونعاودو نوليو. هاي ليك لافاغس تاعنا واجده. هاوليك شويه فخوماج تاع الكواجه باش نديروه، ونجيبو تانيك حبه بيض نخلطوها بيان دوك نجيبها باش نديرو بها من الفوق. هاي ليك العجينه ديالنا ريحت كيما قلت لكم قبيله. نخيروا الكبيره نديروها من تحت، الصغيره نديروها من الفوق. شوفوا البنات اذا ما تحلت لكمش العجينه تاعكم نزيدو نخلوها تريح. هذه نديرها نحطها بالكوتي، نرشو شويه فارين. بسم الله. هاي مازال ما ريحتش بيان. نقدروا كيما راهي هكذا ونغطوها نزيدو لها 5 مينيت تقعد نلقاوها ولات بيان. هايليك معليش نزيدو نصبرو لها 3 دقائق. هذا ولينا دوكا نورمالمون هي ريحتنا لاباط. شوفوا كيفاش دوكا كي ريحت. هايليك تمشي وحدها. تشوفوا كيفاش معايا البنات هكذا نحلوها بالعقل. بيان سور توجور نقلبوا لاباط ديالنا، نخلوهاش توجور باش ما تلصقلكمش اونكا تلصق ولا. شوفوا حبيتو رقيقه تاكلوها رقيقه، حبيتو تخشنوا شويه خشنوا شويه لاباط ديالكم. انا عندي مول صغير ماشي كبير. نجيب المول ديالي دوكا نحطو فوقها باش نقيس عليه. هاكيك نخلي توجور هكذا زياده. هذه باش نطلعها. هكذا نكملو حنايا هكذا نديروها حتى نسقموها بيان بيدينا. هاي ديك لاباط حليتها بيديا دوكا نقطعها بالحلة تاع الزايد. هكذا نكملها كامل كيما كتشوفوا هكذايا. هايليك هكذا نحي توجور الزيت ديالنا باش تاخد لا فورم تاع العود.
كيفاش. نفرغو لاصوص ديالنا. هاي لاصوص ديالنا. حبيتو لاكوش خشينه ديرو خشينه، حبيتو رقيقه ديرو رقيقه. انا ما نحبهاش خشينه بزاف، نورمال. هكا نمشيوها بيان سور هكا. عندي الفرماج هدايا نديرو هكذا، تحبوا ما ديروش ما ديروش كيما حبيتو. نكملو نحلو العجينه تاع الدوزيام. واذا قعدت لكم العجينه باغ اكزومبل كيما هادية، عاودو نخدموها هكذا، نخدموها ونديروها في المول صغيورين، لي مول صغار هادوك. خلوها توجور تريح، لازم تريح لنا كي تطلق الزيت ديالها باش تقدروا تزيدوا تفتحوها. هاي اللي تاع الفوق نزيدو كيف نحلوها. وهاد لي طاش من ورا تاع الفلك حله لما يبانو هكذايا، زيدي بالله تاع الفلك حل. هاي شوفوا العطات كي تريح كي تمشي. هايله نقطعوها بيان. كنحطوها فوقها هكذايا ونخدموها. شوفوا كيفاش. هاي ديك ندخلوها هكذا مع لا فورم تاع المول ديالنا. باسكو لاصقه مع اختها مع العجينه الاخرى. ومن بعد نقلبوها شويه هكذا هكذا باش تلصق ما تحلش العجينه ديالنا. شوفوا كيفاش هكذا. شغل ندير صبعي ونلوي هكذا، ندير صبعي ونلوي هكذا. هايليك هذه كامله غلقتها. دوكا ندهنوها بالبيض. هنا راني درت البيض وشويه حليب. ونتقبوها بالكيردون البنات في الوسط، كي نتقبوها في الوسط باش يخرج هذاك الهواء اللي فيها، الفولكان هذاك البركان هذاك اللي داخل باش يخرج كامل. هنا دهناها. اللي حبت من الفوق ديرها الجنجلان ديرها، اللي حبت تخليها هكذا تخليها هكذا. نديرو لها هكذا تقلب الكيردون هكذا بيان. تحبوا تخلوا الكيردون داخل هكذايا معليش خلوه. نديرو لها شويه جيجلان معنا. ندير لها شويه جيجلان هاكيك. دردرو شويه جيجلان هكذا هكذا. ونحطو
نحطوها في الفوق ديالنا بيان سور كالعاده يكون سخون. نحطوها في الوسط دائما باسكو مسقسوني على الفوق درجه الحراره ديالو، انا توجور نديرو على 200 باش يسخن بيان. ومن بعد نقصلو، غير نحط الماكله ديالي لي بات اي حاجه نقصلو ماكسيموم 170 درجه ما نفوتهاش باش ما يتحرقوش. هاي لي كلاطوغ ديالنا، شوفوا ما شاء الله نديها شحال جات شابه. خلوها تحمار ما ديروهاش بيضه باش تجيكم تقرمش وتجيكم بروستيونط بيان كامل. هاي ليك سيوها حباباتي ورجعوا لي خبر ونقول لكم بصحتكم ان شاء الله، وكونوا اوفياء للقناه ديالي. وليله سعيده.